الآن مشكلة كبيرة جاي تصادفنا في حياتنا وفي تصدينا لمشاكل المجتمع. هنالك مشكلة وهي مشكلة قلة المهور. قلة المهور مو كثرة المهور. فاجأتني أنا أقول لك كثرة المهور شلون؟ الآن كثرة المهور مثل ما قدمنا ما ينطي بالإيد، يروح يسوي غرفة أخشاب ما أعرف شنو ذهب الأمور الأخرى. وبالنسبة المؤخر ميت، ماكو زوجة طالبت بمؤخرها. قبل فترة دخلوا علي بمسألة عقد. الزوجة يا مواليد 2004. أوف. الزوج يا مواليد 72. قلت له لأبوها ايش تطلب مهر؟ قال المهر كتاب الله مقدم وكتاب الله مؤخر. أوف. قلت له قوم ما أعقد. ما أعقد. قلت له ما أعقد هيك. قلت له بابا هاي طفلة أنت مسؤول عنها. صحيح. احنا مو نحكي على المنابر على بر الوالدين، صح، هم نحكي نوبات على المنابر على بر الأبناء. تشعر بالمسؤولية تجاه ابنك. اي اوقف له. صح، بر الابناء. نعم، مو فقط نتكلم بر الوالدين، لا بر الابناء. ابوه انت راح تضيع مستقبلها، انت استسهلت الامر. طفله 2004 تنطيها بقران مقدم وقران مؤخر؟ على راسي، ولكن على راسي كتاب الله. بس لكن هذا يحتاج له الى رادع قوي كبير، بحيث اذا اراد يخربط الامور. مو والله زوجته الاولى مثلا ضغطت عليه راح طلقها وانتهى الموضوع. والله شنو مؤخرها ب4000 دينار كتاب الله. وش قد اكو اباء ضيعوا مستقبل بناتهم ولدهم. هاي مو دعوه لارتفاع المهور، هاي مو دعوه لارتفاع المهور. بعقلك. لا بالعكس، احنا نبقى مصرين على استحباب قله المهور. احنا ما نخالف الشرع، نبقى مصرين على استحباب قله المهور، لكن في بعض الحالات اضمن حق بنتك.